السلام عليكم اخوتي متابعي القناه، نتمنى تكونوا دائما بخير وعلى خير. دائما كما عودتكم فيديو جديد واكسسوار جديد. بالنسبة la moto ال Voge DSX 525، الناس اللي اول مرة دخلوا القناة ما تنساوش ديروا الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما جديد. وبالنسبة للناس اللي متابعينا دائما ما تنساوناش ب j'aime la vidéo وبارطاجيو مع اصحابكم باش الناس كاملين مالي ال Voge توصلهم فكرة وحتى هما يقدروا يزيدوا les accessoires ال moteur ديالهم. خليكم معنا باش نوريكم l'accessoire اللي نزيدوا اليوم. donc الخوت كما تشوفوا l'accessoire ديالنا اليوم هو هذا، تيجي هاد stabilisateur ديال vitesse، تيركب مع البلاصة فين كدوز ال vitesse وكيركب له هاد ال vis هذا، وكي vraiment تيقاد لك البلاصة فين كدوز اللي هي هادي. donc كما تتشوفوا معنا البلاصة ديالو ها هي كتبقى خاويه. donc اليوم هادي نحلوه ان شاء الله وهادي نركبوه بلاصتو ونرجعوا ديك الساعات نركبوا shifter. خليكم معنا باش نوريكم جميع التفاصيل كيفاش نركبوه ان شاء الله. donc الخوت اول حاجة نديرو هو هادي نحلو هاد ال boulon اللي كاين هنايا، ولكن نعقلوا على هاد اللعيبة هادي مع هاد الشريطه هادي باش نرجعوه كما كان، حيت هذاك هو اللي كان العبار ديالي فاش كنبغي نبدل كيجيني ساهل. donc نحيدو ونرجعوه كما كان. اهم حاجة يكون عندكم الخوت هو matériel زوين. donc باقي شوية. وحنا كاع هكا ونجبدو voilà، وخصنا نحلو هذا حيت هي كتركب بهذا الشكل هذا. كتركب بهذا الشكل هذا في هذا ال vis هذا. donc اول حاجة نحلو هذا ال boulon هذا اللي هنا. donc نحلو هذا باش نركبو الاخر بلاصتو. voilà donc الخوت البلاصة كنحيدو لهادشي كله اللي كاين وكنجيبو هاد stabilisateur كنحطوه هنا، راه عنده واحد الفرانات فين تيشد. واخر حاجة كنديرو هو كنركبو هاد ال boulon هذا ديال ال support. donc نشوفو ديالو اللي هيجي ونبداو نزيروه. donc مزيان، ومن بعد ملي نزيرو نساليو نرجعو هادي لبلاصتها هكا كانت بالضبط. donc حنا من بعد ما ركبناها غادي نرجعو ال boulon لبلاصتو ونزيرو كلشي كما كان. donc اسهل حاجة هي هادي. خوت راه اهم حاجة هو يكون عندكم matériel. باش نقول لكم هذا ال matériel هذا راه تينفع دائما فيما كنتي. مرة مرة نجربو واش كلشي هو هذاك. Voilà. Voilà. هي تزير بلا ما نفورسيو عليه، donc هي هكا. Voilà. Donc كما تشوفوا الاخوان، stabilisateur ها هو ديال ال shifter، ها هو راكب بلاصتو هنايا، كلشي tranquille. ها حنا ركبنا stabilisateur بوحدنا، وتنتوما قادرين بانكم تركبوا les accessoires la moto بوحدكم. خليكم معنا ان شاء الله فيديو اخر واكسسوار اخر ان شاء الله، وتبارك الله عليكم.